السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني الجزائريين والجزائريات، هذه رسالة ردا على الجردان نتاع سوريا اللي حرقوا العلم الجزائري وناداو يعني شتموا الجزائريين، شتموا الجزائر الدولة وشعب وكل ما هو جزائري شتموه. أنا أقول لكم أيها الجردان، على بها الدولة تاعكم ما قدرش باش تحرر الجولان، عارفة باللي جردان كيما نتوما ما تقدروش تقاوموا، ما تقدروش تهزوا روسكم مع إسرائيل، على بالها باللي ما تقدروا ديروا والو. C'est pour ça ما راحش تغامر باش تحارب إسرائيل على حساب الطبة تاع الجولان، وزيدوا puisque نتوما راكم تهديوا لها في إسرائيل والأوروبا تهديوا لهم في مدن عتيقة في سوريا. الشعب الجزائري ما يحتاجش الجردان اللي كيما نتوما، اللي كي كنا في المحنة حنا طحان ما جا قعد معنا، طحان ما جا عاوننا، au contraire كنتو كل تصفقوا وتطبلوا للإرهاب اللي كان في الجزائر في العشرية السوداء. الدولة ما وقفت معنا، كنتو تتفرجوا وتستناو فينا وقتها البلاد تروح من حضيض إلى حضيض، لكن الرب سبحانه أنقذنا وأنقذ الجزائر والحمد لله. رانا مع بشار الأسد ورانا مع المرحوم معمر القذافي الله يرحمه، ورانا مع صدام حسين، دزوا معاهم في بشار الأسد وفي السوريين الأحرار اللي ما يبيعوش بلادهم، يا واحد الخبثاء، يا واحد المنافقين، يا الطحانين، بيعوا بلادكم. كنت انا من بشار نحرقكم بالنابالم، قليل فيكم يا كلاب. تقولوا باللي الدولة السورية راهي تحارب فينا وراهي تقتل فينا، احكم دارك. شكون قال لك خرج يا واحد الطحان؟ شكون قال انت راح تحارب دولة؟ انت راح تحارب روسيا، راح تحارب الايران. Vive l'Iran، هاي ما كرهت دروك رانا معاها، نتحالفوا مع الشيطان. زيدوا تسالونا اللي ضدكم حنا رانا معاه. هذا هو العلام تاع الكلاب تاعكم، هذا هو العلم اللي تبدلوه بالعلم تاع الإخوان السوريين الأحرار، تفو تاع الجردان. هذا هو الإعلام تاع الجردان، شوف فيه دوم يجردلوش الدبابة. هام الجردان تاعكم، ها تفو مزق فيه الساعة تفو. إذا كان حبيتوا تبدلوا نتوما عالم الأحرار بتاع الكلاب، هاوليكم ال drapeau تاعكم الكلاب يا طحانين. Drapeau vive le drapeau تاع سوريا، موش هذا drapeau تاع سوريا بالاحمر مش بالاخضر. منين جبتو هذا؟ حبيتو ديرو كيما الجردان تاع ليبيا. عليكم ال drapeau تاعكم واحد الكلاب. جعل في بابه النار، دزو معاهم. راني في قسنطينة في الجزائر ودزو معاهم يا الجردان. هاو ال drapeau تاع باباكم الحلوف، حبيتوه تبدلوه بتاع سوريا الأحرار. يا الراس المنتنة، يا الراس الخمجة. Vive l'Algérie، vive les Algériens مهما يكونوا. تحية الجزائر والجزائريين، تحية بلاد الأبطال والشهداء، تحية بلاد الأحرار اللي حروا وطنهم بيديهم بذراعيهم. ما يستناوش الناطو يجيهم، ما يستناوش. امريكا واسرائيل يا واحد الكلاب، زوج فرنك تبيعوا بلادكم يا واحد الدايوتين، يا واحد الخبثاء. À bas les traîtres, vive l'Algérie, vive les Algériens, les Algériennes. تحيا الدولة الجزائرية. موتوا بغيظكم يا واحد الكلاب.